مرحبا بكم في بوان ارشي مع وفاء. اليوم باش نحكيو على لي بوزوان انرجيتيك نتاع الدار. كونت اون بارل بوزوان انرجيتيك باش نتحكموا فيهم يلزمنا نتحكموا في لي بيرت نتاع دارنا، وهذا عن طريق اول بوان انتريسون اللي هو ليزولاسيون اللي هي فيها 3 فولي. ليزولاسيون تاع التواتور باسكو اون تواتور كي ني با بيان ايزولي elle représente 30% de perte énergétique. معناتها تلقى روحك تخلص في فاتوره 30% من تخلص فيه خساره. Deuxième volet, il y a l'isolation des murs, parce que des murs qui ne sont pas bien isolés représentent 25% de perte énergétique. Ou le troisième volet, il y a le choix des fenêtres internes, nous choisissons en double vitrage ou en triple vitrage, selon l'orientation de la dalle ou selon la région. Le deuxième point, il y a le choix de la chaudière interne. Une fois que la dalle est bien isolée, il faut choisir une chaudière adéquate. Elle doit être moins performante ou plus performante que les autres. وبالمستحسن يكون فيها ان ترموستا اللي هو باش يمكنك انك انت تو كونترول الكونسوماسيون تاعك اون طون ريال. والشوا نتاعنا il ديبون من التيبولوجي تاع الدار، هل انه جوست ريتشوسي والا دوبلكس، هل انه لي زيسباس نتاعنا مسكرين والا لي زيسباس اوبن سبيس محلوله على بعضها. دونك تستحق اكثر كونسوماسيون الريجيون اللي احنا موجودين فيها. دونك سي دي بوين يخليوك تختار الشودير اديكوات لدارك وتقلل من لي بيرت نتاع الكونسوماسيون تاعك. Pour le troisième point, on parle des équipements, on parle du fait de moderniser les équipements تاعك. خاطر كان الحكايه هذه ماكش قاري بحسابك فيها، توا il est temps de passer à un état des lieux، تشوف les points lumineux نتاع دارك الكل ils sont économiques والا لا، تثبت في les équipements تاعك وسورتو الكلاس انرجيتيك نتاعهم، هل ان A++ والا A. تنجم تستعمل لي نوفيل تكنولوجي كيما لي دوموتيك اللي هما يمكنوك من انك تتحكم في لي زاباري نتاعك ا ديستانس، دوكو ما ينجم يفوتك حتى شيء وتكون لي بيرت نتاعك elles sont minuscules. Quatrième et le dernier point اللي هو عنده علاقه بلي زابيتود نتاعنا، ce sont des gestes à adopter. كيما باغ اكزومبل انا عندي اباري كملت خدمتي بيه وكل، فماش علاش نخلي فيه في ميزون في الكليماتيزور نتاعي كي باش نستعملو فما دي تمبيراتور معينين يخليوني نستهلك طاقه اقل ونلقى ديما نفس النتيجه. مثلا كيبدا عندي ان شوفاج فماش علاش الدوغري نتاعو يفا ديباسي 55 ولا 60 دوغري باش تولي فما انرجي انوتيل. مثلا باش نسخن حاجه في كوجينتي فماش علاش نستعمل في الفور تراديسيونيل، نستعمل ان ميكرو اوند لي بلوز ايكونوميك. وحاجه زاده اخرى مهمه اللي هو لونتروتيان نتاع لي زابارياج نتاعنا. الكليماتيزور نتاعي باغ اكزومبل يلزمني نظف له الكري دايراسيون نتاعو، ولا الماشينه لافي يلزمني نعمل لها دي تارتراج. هذوما كلهم دي بوين اي دي جيست صغار ما يكلفونا حتى شيء مي يربحونا برشا فلوس. ان شاء الله تكون المعلومه وصلت واستفدتوا، واستنوني في دوتر كونساي.